السلام عليكم. معكم طالب قلميمي، مراد إدر من مدينة قلميم. كما وعدتكم في فيديو جديد في أول تواجد لي معكم في قناة طالب قلميم في هذه الوحدة بالضبط. أما عندي دي فيديو آخرين. كيف ما وعدتكم كنت غادي نحاول نشرح لكم في هذه الوحدة بسيبور جديد اللي هو ديال مسيو نميلي. غادي نبدا إن شاء الله ننطلق من لي شابيتر الآخرين. هذه غير انتروداكسيون خدمتها أنايا، عندي ديجا واجدة هي اللي غادي نهضروا عليها. اما بالنسبه لو ريست دو كور غادي نحاولوا نشرحوه عن طريق سيبور دو كور ديال الدكتور نميلي. وهذا الشيء ما متواجدش عند اي قناه في يوتيوب. كان شرح نميلي شي حاجه، ولكن كان دار داكشي في بريفي وما تلاش كيبان الناس. الوغ غادي نحاول ان شاء الله انا نشرح السيبورت كور ديال الميلي كله، الدكتور الميلي كله في القناه ديالي ان شاء الله باذن الله. واليوم نبداو مع لانتروداكسيون. شنو هي الفيسكاليتي؟ فكما كتعرفوا الفيسكاليتي انا غادي نحاول يعني نعطيكم دي نوسيون دو باز، ماشي غادي نقرا لكم، حيت الاكثريه ديال لي كور اللي كنشوفوا على اليوتيوب كيبقى يقرا لك ولا يدير لك لا تراديكسيون، كيبقى غير يدير لك تراديكسيون ديال لو سيبورت كور. الوغ الفيسكاليتي هي واحد يعني سوسون دي لوا، سوسون دي ريغل، هي واحد ديسيبلين اللي ريجي لي ريلاسيون فينانسيير اونتر ليتا اي لي كونتريبيابل. الوغ اول حاجه باش نفهموها، الفيسكاليتي بحال اي قانون كيجري علينا، يعني فيه مجموعه من القوانين اللي مفروض علينا حنا كبيرسون، كما كان النوع ديالنا سواء بيرسون مورال ولا فيزيك. يعني سواء انا كشخص انديفيدو ولا كسوسيتي ولا انتربريز، انني راه خاضع لواحد الحاجه اللي سميتها فيسكاليتي. يعني دونك الفيسكاليتي est une discipline qui régit les relations financières entre l'État et le contribuable, حنا هما الخاضعين à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux. الوغ انا خاضع ليهم بحالاش؟ خاضع ليهم عن طريق الاقتطاعات اللي كنخلصهم كلكو سوا لا ناتور ديال هاد لي بريليفمون. وحنا عارفين بانهم شنو هما الاقتطاعات، يعني الضرائب، كنهضروا بصفه عامه على الضرائب. وكاين مجموعه ديال الاقتطاعات من غير الضرائب، بحال لي كوتيزاسيون اللي كنخلصوا ديال سي ان اس اس، بحال لي غودوفونس اللي كنخلصوا على مثلا الضوء ولا الماء الى اخره. دونك الفيسكاليتي قلنا هي واحد الديسيبلين اللي ينظم العلاقه الماليه لي ريلاسيون فينانسيير اونتر ما بين الدوله فيا لو تريزور بوبليك ولا لو فيسك اي لي كونتريبيابل اللي هما حنايا الخاضعين لهاد الدوله خدات هاد الفيسكاليتي باش علاش داير هاد الفيسكاليتي؟ على ثلاثه ديال الحوايج. فونكسيون فينانسيير باش تقدر تمول راسها، حيث انطلاقا من دوك لي بريليفمون اللي حنا كنخلصوها، هي كتاخذهم دير بهم دي انفستيسمون، كدير بهم دي شارج، كعفوا ماشي دي شارج، كدير بهم يعني دي زومبلوا. Alors, la fiscalité permet à l'État d'avoir des ressources afin de financer les dépenses publiques. باش انها تقدر تفينونسي لي شارج ديالها اللي كدير الدوله، خاصها لي ريسورس من غتجيهم حنا كريسورس اللي غادي كنخلصوها هذوك لي بريليفمون. بحال مثلا بدخل السالير ديال الموظفين ديال الدوله، بحال كدير استثمارات سواء في التعليم ولا في الصحه، سواء استثمارات ديال كونستركسيون دو روت الى اخره. كاينه فونكسيون ايكونوميك بانه راه يعني اون بريف فونكسيون ايكونوميك، راه الفيسكاليتي كتمكن الدوله من انها تولي واحد انترفونير، يعني كتدخل في لو سيكل ولا في السيركوي ايكونوميك اللي كاين في سميتو في واحد الدوله معينه. اذا راه يعني وكتحاول تموديفي لي كونديسيون ديال لا في ايكونوميك على حسب لي بوزوان اللي كاينين. فونكسيون سوسيال اون جينيرال، فيسكاليتي كتحاول دير واحد ليغاليتي سوسيال entre les individus ولا entre les personnes كل سوا لا ناتير ديالهم بيرسون فيزيك ولا مورال، عن طريق انهم كلشي كيخلص لي بريليفمون، حتى واحد ما معفي، الا عن طريق يعني لي كونديسيون ديال ليكزونوراسيون غادي نشوفوهم. يعني الاعفاء كيفاش كيكون معفي واحد ما كيخلصش الضريبه او لي بريليفمون فيسكو، غادي نشوفوهم من بعد. يعني اون جينيرال راه الفيسكاليتي جات باش دير لنا واحد نكونوا سواسيه مثلا. Alors, le droit fiscal est défini comme étant l'ensemble des règles, des droits destinés à permettre à l'État de percevoir
auprès des citoyens, percevoir auprès des citoyens leur contribution aux charges financières exigées par l'intérêt public. Le droit fiscal réglemente les relations financières entre les pouvoirs publics et les contribuables, les personnes physiques ou morales, à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux sous forme d'impôts et taxes. قلنا en général le droit fiscal ولا c'est une branche اللي كيمكن انه تكون لا فيسكاليتي اللي هي كتنظم العلاقات ما بين لي بوفوار بوبليك ما بين الدوله ما بين لو فيسك اللي هو عاوتاني لو تريزور بوبليك و لي كونتريبيابل اللي هما حنايا سو فورم هاد لا غولاسيون كتكون سو فورم دو بايمون. شكون اللي كيدير البايمون؟ حنا كنديروا البايمون وكنخلصوا واحد مجموعه ديال لي زامبو اي لي تاكس لهاد الناس ولا هاد الدوله عفوا. اذا خصنا نعرفوا شنو هادشي اللي كنخلصوا لهم هو نوسيون دامبو. اذا لامبو هو واحد بريليفمون بيكونيير سوبي بار لي كونتريبيابل c'est-à-dire les sociétés et les individus afin de couvrir les charges publiques. كيف ما قلنا لامبو هو داك لي بريليفمون فيسكو، يعني دوك الاقتطاعات الماليه كيكونوا سو فورم ضريبه. لامبو راه هو الضريبه afin de couvrir les charges publiques ديال هاد واحد ليطا عادي. هنا الكلاس لي كاركتيرستيك دو لامبو est un prélèvement obligatoire définitif ملزمين اننا نخلصوه et prélevé sans contrepartie immédiate. كنخلصوه ما كاينش شي مقابل ملموس كناخذوه من الدوله. علاش كنخلصوا حنا هاد لي زامبو اصلا؟ est un prélèvement pécuniaire يعني فلوس، يعني ما غاديش نعطوها شي حاجه اللي ملموسه، غنعطوها فلوس يعني ماشي شي ماتيريال اللي غنعطوها ولا شي حاجه. ديستيني ا كوفرير لي ديبونس بوبليك، بحال الا حنا كنعاونوا الدوله باش انها يعني هي هذيك لامبو راه كتوجهو باش ولا الي اكسبلواتي بار ليتا بور كوفرير لي ديبونس بوبليك. كدير la répartition des charges budgétaires entre les individus est un instrument d'intervention économique et sociale. شفناها. alors هنا في خصنا نعرف الفرق بين l'ensemble des prélèvements، حيت ما كاينش غير لامبو، كاين لامبو، كاين لا تاكس، كاين لا ريدوفونس، كاين لا بارافيسكاليتي. لا تاكس هو واحد بريليفمون اوبليغاتوار حتى هو بحالو بحال لامبو اوبليغاتوار بيي، مي شنو هو لا ديفيرونس؟ انه لا تاكس payée en contrepartie d'un service direct rendu par la collectivité. الكوليكتيفيتي كتوفر لنا واحد السيرفيس كان سميتو حنا كنخلصوها بمقابل واحد التاكس، مثلا تاكس اوربان يعني واحد مثلا لي تاكس اللي كنخلصوا على الديور فاش ساكنين اكسيتيرا. الديور اللي كايرين مثلا هذوك سوسون دي تاكس كنعطوهم سميتو الجماعات المحليه الى اخره. يعني كاين واحد كونترو بارتي، يعني راه انا حيت ساكن في واحد المنطقه كيامنوا لنا مثلا النظافه الى اخره كنخلصوا دوك لي تاكس. كاين عاوتاني طوندي كو لامبو اي سون كونتربارتي ديريكت. ها لامبو راه مازال ما عارفين شنو هو كونتربارتي ديريكت ديالها. كاين لا ريدوفونس اي ان بريليفمون اوبليغاتوار كي دو par l'usageur en contrepartie de l'utilisation d'un service public. Elle ne s'impose qu'aux utilisateurs effectifs. يعني كاين واحد اكسبلوطاسيون، كاين واحد الاستغلال كنستغلوه حنايا، يعني كاين واحد المنفعه. ليكزامبل هو هنا لا ريدوفونس دورو ولا الكتريسيتي ولا اوديو فيزوال. يعني هذه راه واضحه، داك لاصوم اللي كنخلصوا حنا كتجيك 75 درهم كتجيك 100 درهم الى اخره في الماء ولا الضوء، ماشي مشكل. هذاك ريدوفونس كنخلصوا حنا مونسيونمون الدوله، حيت الدوله كتستغلوا الا كانوا هذوك سوسون دي سوسيتي بيبليك ولا سيمي بيبليك كنخلصوا عليهم هذوك الريدوفونس. ولكن كاين واحد كونتر بارتي، كاين مقابل. بارافيسكاليتي هذه اون جينيرال سوسون دي كنعطوهم لي زورغانيزم سوسيو بحال سي ان اس اس سي ام ار، كنعطوهم واحد لي كوتيزاسيون بحال هادشي ديال لا ميتويل الى اخره. هادوك لي كوتيزاسيون حتى هما راه كيتعطاو وكيكون عندهم واحد كونتر بارتي، ولكن ماشي ديريكت، ما كيبانش لينا حنايا. الوغ يعني هادشي اللي كاين سميتو سميتو في لي زامبو الديفينيسيون ديالهم وفي الكلاسيفيكاسيون وفي الانواع لا ديسانكسيون اونتر لامبو لا ريدوفونس والبارافيسكاليتي الى اخره. هنا يمكن خصنا ندير واحد الكلاسيفيكاسيون ديال لي زامبو. كاين واحد جوج انواع ديال الكلاسيفيكاسيون، سواء ايكونوميك سواء ادمينستراتيف. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون كيفاش يمكن نفرقوا هاد لي زامبو؟
كاين جوج ديال الانواع sur quoi porte l'impôt على اش كدار هاد لامبو ولا comment payer l'impôt. ملي كنهضروا على sur quoi porte l'impôt كنهضروا على classification économique كيكون impôt sur le revenu ولا impôt sur la dépense. فاش كنقولوا impôt sur le revenu انا كنخلص واحد الضريبه على الدخل، يعني ضريبه على واحد البرودوي، واحد البينيفيس، واحد الارباح. اذا اوريجين دو لا ريشيس لامبوزيسيون، منين جات هاد لامبوزيسيون، منين جات هاد ليكزيجيبيليتي ولا هاد الضرو هاد انني اوبليغاتوار نخلص واحد لامبو اي au moment où le revenu est perçu au produit. يعني ملي كتخلي واحد البرودوي، واحد الريفوني، مجموعه من مثلا انا سالاري راه كنخلص لامبو كيتسمى لامبو سور ريفوني. مثلا انا شركه كندخل ارباح او نيفو دو تيريتوار ناسيونال، حيت باش نخلص لامبو خاص يكون البرانسيپ ديال كندير ديك لاكتيفيتي كيلكو سوا لا ناتور ديال لاكتيفيتي غادي نشوفو من بعد او تيريتوار ماروكان. هنا يمكن لي نخلص لامبو كتسمى لامبو سور سوسيتي. دابا نهضروا على لامبو سور لا ديبونس، يعني لو مومون ديال لا ريشيس ديال هذيك لامبوزيسيون، يعني فين انت كتكون لامبوزيسيون ولا ليكزيجيبيليتي فاش كيكون le revenu est dépensé ou la consommé كيكون لو في دو كونسوماسيون. ان فوا كيكون كونسوماسيون كنخلص الضريبه تاكس سور فالور اجوتي. بحالاش مثلا انا كونسومات واحد البرودوي، حيت هذاك البرودوي كتكون الضريبه على القيمه المضافه، انا كونسوماتور فينال اللي كنخلصها. ما جانيش هذاك البرودوي هكاك، راه كانوا سوسون دي ماتير بروميير وتزادت واحد القيمه المضافه ولا برودوي، باش انا يكون عندي الحق انني نكونسومي هذاك البرودوي على راحتي خاصني نخلص الضريبه اللي هي لامبو سور لا كونسوماسيون اللي هي تاكس سور فالور اجوتي. هذه بالنسبه كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. كاين كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف كومون بايي لامبو. هنا كيفرق لامبو لنوعين اللي هما امبو ديريكت و امبو انديريكت. فاش كنهضروا على ديريكت يعني كاين ما كاينش واحد الانترميديير سون ان انترميديير. il existe une relation directe entre le contribuable et le trésor public. هنا كنهضروا على لي غوليس، يعني لامبو سور ريفوني لامبو سور سوسيتي كنخلصوهم مباشره لو تريزور بوبليك ولا لو فيسك. الا كان الضريبه على الدخل راه كتحيد لينا من الصالير مباشره، الضريبه ديال هذا راه كتحيد لينا كنخلصوهم على الارباح اللي كنحققوا في التيريتوار ناسيونال. كاين لامبو انديريكت، يعني هنا كتكون ديك الغولاسيون فينانسيير اونتر ليتا و الكونتريبيابل ابارتيغ لي لونسومبل دي بريليفون، مي ما كتكونش واحد العلاقه مباشره بين هاد الجوج. ضروري كيكون واحد لانترميديير، واحد الوسيط. الدور ديال هاد الوسيط هو كيجمع هادوك لي زامبو من عند لي كونتريبيابل وكيعطيهم للدوله. الوغ il existe un tiers collector كيجمع كي انترفيان بور انكيسي لامبو et le reverser كيرجعها لو تريزور بوبليك. وهنا كنهضروا بالضبط على التاكس سور فالور اجوتي، حيت انا ككونسوماتور فينال ككليون كنخلص الضريبه على واحد البرودوي، هذيك من كنخلصها كنعطيها لونتربريز، يعني كيكون انكلو في لا سوم ولا في لارجون ديال ولا في يعني بشحال كيسوى هذاك البرودوي. مثلا هي راه كتعزل دوك التيفيه وكترجعها للدوله. يعني هذا هو الفرق بين دايريكت و اندايريكت. اذا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى انني نكون حاولت نشرح لكم شنو المعنى ديال الفيسكاليتي، حيت لو دروا فيسكال لي فونكسيون دو فيسكاليتي او لي نوسيون شنو. يعني الفيسكاليتي راه كتعتمد على لي زامبو و لي بريليفمون فيسكو باش انها تحاول تكوفرير لي ديبونس بوبليك، حيت واحد الريسورس مهم بالنسبه للدوله هو هاد لي زامبو باش تقدر انها تغطي مصاريف ديالها ولي شارج عن طريق لونسومبل دي زامبو. عرفنا الكلاسيفيكاسيون ديال هاد لي زامبو. الوغ في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندخل لكم في لي شابيتر، غادي نقراو 3 ديال لي شابيتر ان بو ديريكت اللي هما ليير وليس غيكونوا في الشابيتر الثاني والثالثه، ولامبو انديريكت اللي هي شابيتر الاولى لا تاكس سور فالور اجوتي. غنهضروا كل وحده بالخصائص ديالها، بالكاركتير، لامبوزيسيون، ديفينيسيون، ليستوريك الى اخره. كان معكم مراد إدر من مدينة قلميم الملقب بطالب قلميمي. ما تنسوش متابعة القناة طالب قلميمي باش تعرفوا الجديد دائما ديالنا. فغادي تلقاو اللين ديال الفيسبوك ديالي واللين ديال الجروب، وغادي تلقاو الرقم الهاتفي الشخصي اللي كنخدم به في الديسكريبسيون تاعو ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك كومونتير يحفزنا، ولا اي سؤال حبيتوا تحطوه. وان شاء الله كما وعدتكم راه غادي نشرح ان شاء الله لو كور ديال فيسكاليتي باستعمال السيبورت كور ديال الدكتور
نميلي ان شاء الله الله يقدرنا على فعل الخير. نتمنى انه تكون مشاهدة طيبة، وشكرا لكم على الدعم ديالكم. كنتمنى لكم دائما الخير. كان معكم مراد إدر.